يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما. زينوا الدنيا واعلنوا السرور، لقد اقترب يوم مولد الرسول صلى الله عليه وسلم. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. نهنئ القائد القوي الأمين بمناسبة قرب حلول مولد أشرف خلق الله سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونهيئ الأمتين المصرية والعربية بحلول مولد أشرف خلق الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله، يا حبيب الله، صلى الله عليه وسلم. ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم.